السلام عليكم اخوتي، اليوم نحضروا واحد المايونيز، احسن مايونيز واسهل طريقه. هانتوما اخوتي عندنا اليزر، مليحة، السحتر، كويس د الزيت، كويس د الحليب فقط. هادو هما المقادير اخوتي، شي حاجة اكثر من هيدا راه ما كايناش. هنا جبنا مولينكس ديالنا، نزلناها، كنخلطو المكونات مع بعضياتهم. الحليب ما كاينش شي حاجة صعيبة الصراحة، كينجح 100%. شني الزيت، انا عملت كاس د الزيت عادية وزيت كاس د الزيت د العود، تبارك الله كيجي خاطر غزال. صافي عملت الحليب وديك التوابل اللي طحنوا، فتحت مولينكس من فوقي راه كترش الحليب شوية، غطيتها بيدي وبقيت كنضيف الزيت بشوية بشوية. اصلا ملي كتعملوا الزيت كيبدا يتقال شوية بشوية. صافي هنا ملي تسالى لي هاد الكاس هذا د الزيت، مشيت زدت كاس اخر، غطيتها ومشيت جبت كاس اخر. امور ساهله الصراحة، خصكم تجربوا والله الا كيجي احسن من الزنقة 100%. صافي هنايا هادي هي الطريقة، ما تخويوش الزيت في دقه واحدة، خصك الزيت تخويوها بشوية بشوية، هادي هي السر د الوصفة. صافي هنا مشيت جبت كاس اخر د الزيت، كانت هادي هي النتيجة، وزدتو بنفس الطريقة اللي كنت كنخوي بها الزيت. طيب هذيك الطويصه كان فيها شوية زيت د العود، ها نتوما كتشوفوا تبارك الله كيجي غزال، يجي غزال تبارك الله. انا كنت حضرت واحد الشلاضه غير بالروز، شلاضه عادية غير بالروز، مكرونه مثل شوية ديال الابزار، شلاضه كنت سلقتها في طنجره مشدودة، مثل واحد شوية تصحيصه كتجي مزيونه الصراحة، شوية تصحيصه كما كتلاحظوا اخوتي. وقطعت ديك الساعة باربا والجعده بطاطا كلشي مسلوق، وخلطت انا خلطتها في واحد الكميله كتصلع مزيونه كثار حسان. هانتوما كتشوفوا قطعت جعده، شي حاجة ساهله الصراحة وماكله صحية 100% طبيعية، العشاق فيه ظريف. كلشي باقي سخون تبارك الله، كتاكلوها سخونة كتجي واعرة. هانتوما كتشوفوا هذا هو المايونيز اللي وجدنا به تعشينا تبارك الله، شي حاجة واعرة تبارك الله. شوف كيفاش عامل حسن من الزنقة، وعاد مع الشبه زويته د العود الصحصار، شي حاجة واعرة الصراحة. كانت هذه هي النتيجة خوتي، بالصحة والراحة، نتمنوا تجربوا الوصفة وما تنسوناش.